النور. صباح النور. 6 صافي، غدا فيقني مع 6. اليوم فقت مع 7 وما قدنيش الحال. يلا غنهبطو نفطرو، وهذا اول نهار لينا في تركيا. تركيا هادي ماشي شي بلاصة أخرى؟ في تركيا، راه بانت البارح في ال vlog ديال البارح. صيبها. Non، ça va، ماشي مشكل. تخبي ديري بيب. بيب. اول حاجة درنا هي درت راديو، درنا راديو، ودابا غادي نشوفنا الطبيب، كنتسناو ندخلو عند الطبيب. صافي، هادشي اللي Alors madame، كي دازت la première consultation؟ كيفاش دازت؟ انا دابا مصدومه، ما عرفتش bébé. آه. كاع عندي روينه في فمي. Oui، عندك شي روينة في فمك. Deux abcès ياك، deux abcès. سنين وما كانش les soins، سنين سنين وما ديرتوش traitement، donc دابا خاصهم يقادو كلشي. ايه. Donc oui، قالوا لك اش خاصك ديري وكاين شي خدمة، donc دابا باش يجيبوا شي طبيب، شي spécialiste ليك انتي، donc باش يشوفوا واش كاين واش ما كاين، واش يقدروا يديروا، ما يقدروش يديروا، وتنعرفوا ممكن اكثر من الغدوة. OK. وانا تانتان سوبرمان، فمي نزي، فمي زوينة، donc voilà. انت عندك abcès صغيره. انا عندي انت petite abcès. الحقيقة. Oui، ça va. Petite abcès، خاص غير يعاودوا les، comment dire، les fillings ديالي et on va voir comment يقدو هادو اللي ماشي alignés وكلشي وهادو. Donc voilà, donc il va y avoir gros détartrage, un petit peu de travail comme. OK. Alors madame, Alors. مالك triste؟ والله الا triste، ماشي triste، فيا الخلعه، فيا الخلعة ديال الصح. دابا لقاو عندي جوج deux abcès كبار، وحده هنا وحده لهيه، انتي صافي. دابا كنتسناو باش يردوا عليا، باش وغندير يمكن سميتو Les implants. Deux implants. C'est ça, deux implants. Deux implants، واش عندك des couronnes، bridge، mais ممكن باش يكون deux ou trois implants، mais surtout خاصهم يديروا les soins، خاصهم يديروا يقتلوا les abcès باش ما يكونش l'infection، خاطر l'abcès في l'infection في الفم خطر، donc هذا خاصو يتداوي. ولا لا، انا مخلوعه، ما نقولش لكم الصراحه، ما نخبيش عليكم، شداني الخلعة وهما تيحكيو، انا تنقولها ويلي اش، حيت انا كنهرب ديما من ال dentiste، ديما كنهرب و هربتي حياتك كاملة، دابا شدات. دابا صافي شدوني. Eh oui. Bon. ما عندكش شي حل باش تهربي. ما كضحك. Bah oui, un peu. وين انا بصح مخلوعه، شنو تضحك زعما؟ Oui, ماشي نضحك عليك، نضحك على la situation. La situation. درتي اليوم. Bah نستناو هما جايين. Hello، كتقول hello وهي كضحك. شنو ماما؟ شنو؟ واحد الكتكوت عندي هنا يلا فاقت من النعاس. Guys، كنظن راكم عارفين دابا فين كاينه، فين كاينين. حنا كاينين في تركيا وكاينين في اكبر clinique في تركيا واحسن clinique في تركيا اللي هو Natural Clinic، okay. Bon، انا درت les vlogs في اليوتيوب اللي غنحط كل نهار فيديو باش نشرح لكم les détails، باش تعيشوا معايا التجربة في les vidéos هكا spontanés، تعرفوا بزاف ديال الحوايج. كنظن احسن من وكثر من les reels ديال الانستغرام وكثر من les vidéos ديال الانستغرام. وغيكونوا شي فيديوهات في انستغرام ولا story وكذا، mais ماشي بحال هكا فيديو اللي vlog اللي غنشرح فيه بزاف د الحاجات، les détails ديال les détails غادي تعيشوها معايا في les vidéos يوتيوب. Alors اول نهار هو اليوم في تركيا. البارح وصلنا، كلينا، نعسنا بكري باش نرتاحو، باش يكون عندنا l'énergie الصباح، بحيث الطريق كان شويه. Déjà راه من كازا لتركيا شي 5 د السوايع. حنا جينا من اكادير لكازا، من كازا لتركيا وال bébé، ماشي ساهل صراحه. الطريق ماشي سهله، صعيبة مع ال bébé، انا كنقول هكا. Mais bon، الحمد لله وصلنا بخير وصبحنا. جينا لهنايا مع جانينا ال transport بعدا من المطار. وصلنا من المطار l'hôtel، l'hôtel واعر ما نعاودش لكم. عاوتاني خدمنا rendez-vous في الصباح، جابونا من l'hôtel، عندهم transport ديالهم اصلا خاص، من l'hôtel la clinique. اول حاجة شنو درنا هي les radios على مومو، ومن بعد شافتنا الطبيبه، كل واحد فينا قالت ليه شنو عنده فمو، شنو كيفاش يتقال، شنو المشاكل، شنو هكا شنو هكا. بعد هضرنا على le programme، كيفاش غادي يكون ال programme ديالنا، فين غيديونا، شنو غيديروا لينا. هضرنا على بزاف ديال الحوايج عندهم علاقة بالخدمه، عندهم علاقة بشنو جينا نقادو، حيت حنا جينا خدمة نقادو جوج حوايج، فهمتوا؟ نحاول ندير كل نهار vlog وباش نعاود لكم، باش تعيشوا معايا التجربة اكثر، okay. Déjà غيكونوا فيديوهات اخرين و déjà هما غيصوروا لنا فيديوهات اخرين، mais bon، انا غندير لكم ال vlog هكا باش تعرفوا شي حوايج اكثر. وإلا عندكم les questions حطوهم لي في les commentaires، غادي نجاوب على اي سؤال سولتوني عليه. هادشي اللي كاين. الجو ما نعاودش لكم، البرد ديال الصح. شوفوا واحد ال doudoune، هذا doudoune ديال بنتي وهذا doudoune ديالي، هذا جاكيت انا باش ندخل حيت الكز ديال البرد اللي كاين برا، وهذه ديال اليانا. عندكم l'hôtel سخون، ال clinique سخون، غير اللي عليا هذا زعما ستر راسي، ما راه فيا الصهد فراسكم. ال clinique سخون، l'hôtel سخون، transport، ال chauffeur داكشي، طوموبيلات سخونين، les restaurants سخونين. غير برا ملي كتخرج كاين شوية ديال البرد، ماشي شي كاين البرد كاين. Okay. So stem cells. I check it. Nice. الإضاءة في الدوش ديال l'hôtel spécial. شوفوا معايا، شفتوا كيفاش شعري؟ الا كان مقاد ومسرح كيعجبنيش، mais الا كان مخربق بحال هكا كيحمقني. بزاف علاش نتوما تكون بحالي؟ I know. So guys، حنا دابا في l'hôtel، جينا وصباح la clinique، العشية المول، كنتمشى درت المول كامل. عرفتي Mall of اسطنبول حفظتو انا اليوم، درتو تساريت باباه اليوم كامل. قال لي راسي راه من غدا غتبقى تبداي ال traitement، تبداي الخدمه، سنانك. ما غاديش تقدري، يقدر ما يكونش عندي حتى ال moral، ما عرفتش شي حاجة اخرى، وما نقدرش يكون عندي ال moral، ما يكونش عندي ال moral ندور في شي مول ولا ندور في شي بلاصه. داكشي اللي قلت لراسي، اليوم ما غنشد داك المول، نبرد فيه جنوني، نتسارع ونشوف شنو كاين، شنو ما كاين، شنو ناخذ، شنو ما ناخذش. و après تعشينا وجينا، وكتكوته ديالي حتى هي عشيتها وشربتها وكلشي tranquille. واحد شوية غادي نعسها وانا غنبدا المونتاج ديال هاد la vidéo هادي، نكملها ونبارطاجيها. اللوحة راه دايرة فيديو للنهار في اليوتيوب، okay، انا غنلوح فيديو for the moment. هاد الايام كل نهار تشوفوا شي فيديو، ومن بعد نشوفوا ال plan كيف داير. شوفوا على حساب الا كتشجعونا في les commentaires وكتقولوا لي yes كملي، حنا معاك، بغينا فيديو النهار، بغينا فيديو اليومي، بارطاجي لكم. علاش لا؟ علاش لا؟ ما سخيتش، mais خاصني نمشي ندير مونتاج و dodo. demain ان شاء الله عندي rendez-vous في la clinique مع الصباح. تسناونا باش تشوفوا شي حاجات واو، شي حاجات spéciales. شوفوا دابا سنانيا، سناني ما غسلتهمش. فهمتكم، عرفت راسي باش نغسل بين قد السنان، مبقيتش كنغسلهم كاع، مبقيتش كنتسوق ليهم. by the way، شوفوا سناني، شوفوا avant، عقلوا على avant، شوفوا après. نتلاقاو، okay؟ ماشي غدوه، ماشي غدا، après واحد السيمانه. اما دابا غير شي traitement ويداويو ليا كاع، عندي بزاف ديال المشاكل في سناني. ناري ناري ناري، سكتوا غير، خليوها على الله وصافي. وحق الله عندي deux abcès، عندي trois ديال les implants. oh là là، oh là là، واللي بقى سوسا واللي بقى عاوتاني خاوي. يا ربي يدير شي تاويل الخير وصافي. انا راه عندي فوبيا مع ال dentiste، داكشي سناني وصلوا لهاد الحاله، ما كنتش كنمشي، رغم اني كنت كنقرا la prothèse وكنت في la prothèse، mais démissionnيت la prothèse، خرجت منها، قلت لهم bye bye، الله يعاونكم، وما عادش نمشي عند ال dentiste، حتى انا كنخاف من البرا وكنخاف من الدم، surtout من الدم، نشوف الدم، وهذا ديال هذا sujet اخر. كنت كنمشي عند ال dentiste، كنت كنخاف، vraiment كنخاف، سناني ولاو هاد الحاله. ما فيها خير. انا عارفه بزاف منكم بحالي، بزاف منكم ما كيبغيوش يمشيو عند ال dentiste وكاملين ماشي. شوفوا، انا فاهمكم، ناري تيت ليا، انا فاهمكم كاملين ما كنتوش كتمشيو عند ال dentiste بحال كتمعلو راسكم ولا كان المشكل ديال الفلوس. mais في هاد la clinique هادي عندكم ثمن واعر، واللي جا من طرفنا انا ومحمد عنده واحد الثمن spécial كاع. déjà هما ناقصين، واللي جا من طرفنا حنا كيزيدو ينقصوا عليه. فهمتوا ال plan كيف داير؟ شكون بحالكم؟ نقطع الطياره. شكون بحالكم؟ قولوا لي واش كاين شي حد يدير لكم هكا؟ شكون؟ ضربت تماره ونشد الطريق ونجيو، ما عندي التربية باش ندير لكم شي برومو واعر باش تجيو من طرفي وتستافدوا. سمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي، انا خاصني شي حاجة spéciale. so دابا انا غنبارطاجي الفيديو، ما تنساوش ديروا like، ديروا partage، بارطاجيو ال maximum، خليو لي les questions ديالكم. الا عندكم اي question نقدر نجاوب عليه، شي حاجة عندها علاقة ب la clinique، شي حاجة عندها علاقة بشي حاجة بغيتو تعرفوها، مرحبا، سولو نجاوبكم. بارطاجيو وديروا les likes، ما تنساوش les likes. اللي ما دارش subscribe يديروا، ناس جداد ديروا subscribe، الجديد ديما الجديد. وحاجه اخرى، كيفاش قدرت ننساها ما نقولهاش لكم؟ اسمعوا، عندي ميكرو، خديت ميكرو اللي كنت كنحلم بيه، واحد الميكرو واعر صراحه، micro professionnel professionnel. غنبقاو نديروه انا ومامو وتسمعوا. انا مثلا الا كنت برا، كنت في المول، بحال ملي كنت في المول، كنت باغا نهضر، كنت باغا ندير فيديو، mais الصداع ديال الناس، الصداع، كلشي كيهضر، صافي ما تسمعونيش الا هضرت معاكم في la vidéo. خاصكم ميكرو، فهمتوا ال plan؟ خديت واحد الميكرو، خديتو في المول نيت، واعر واعر، تنقول لكم بعد سميتو وكلشي. و c'est tout، c'est bon، يلا good night. يدي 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 ضرتني، يدي ضرتني. يلا good night، have a good night، see you tomorrow ان شاء الله. تصبحوا على خير الا كان عندكم الليل، تصبحوا على خير الا كان عندكم النهار. وصباح النور وصباح التيسير. وجريو عليا، جريو عليا باش نمشي. يلا bye bye، bisous.